سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية سبحان الله ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله.